لا، على ذكر جوج محاليل، على ذكر جوج محاليل باقي عندي ما يتقال. الفيديوهات اللي دازو درنا سيدي حمض في الماء هضرنا عليها، درنا قاعده في الماء سيدي هضرنا عليها، ولكن ما تنساش بان غدا ممكن يعطيك محلول حمضي قاعدي يقول لك خلطناهم. مثلا سمحوا لي غادي ناخذ واحد المثال عندي هنايا، غيقول لك اسيدي خلطنا ايناش 3، خلطنا ايناش 3، خلطناها مع سي اش 3 ايناش 3 بلس، سي اش 3 ايناش 3 بلس. هادو جوج محاليل جوج غتعطينا ليكيليبر. باش نقول لكم هذه سيتون باز غنسميها بي 1، هذا السيتاناسيد غنسميه مثلا ا 1. تيلوحوا لي لي كوبل تيقولوا لي ان اش 4 بلس ان اش 3، شوفوا كوبل ان اش 4 بلس ان اش 3 تيعطيو لي في التمارين، تيعطوني بي كا ديالو بي كا 1 هي 9.22، غيعطيوني كوبل ثاني اللي هو سي اش 3 ان اش 3 بلس ثم سي اش 3 ان اش 2، تيجيو تيلوحوا ليا البي كا ديالو بي كا 2 تساوي لا فالور ديالو est égal à C2 C1 CV ما كاين مشكل، ما عنديش لي فالور ماشي مشكل. هاد لا سوليسيون ديال ان اش 3، لا سوليسيون الاولى عندها اون كونسونطراسيون سي ان فوليوم في، لا كونسونطراسيون الثانيه ديال داك لاسيد سي اش 3 ان اش 3 بلس عنده اون كونسونطراسيون سي تا هو عنده سيدي ان فوليوم في، معناها عطاوني لا ميم كونسونطراسيون عطاوني لو ميم فوليوم. طيب مزيان، كمل المعادله بسهله. شكون هذا ان اش 3؟ ها هو. شكون اللي معاه ان اش 4 بلس؟ هاي. زيد شكون اللي مع سي اش 3؟ هذه لا باز ديالو سي اش 3 ان اش 2. هاي دابا خلطنا هذا مع هذا مزيان، كتبنا المعادله، عطاوني لي كوبل، عطاوني كلشي مغيز. دير الطابلو دافونسمون. كميه الماده البدئيه سي في، هاي كميه الماده البدئيه سي في طق. هاي انا افترضت بان عندي لا ميم سي ولا ميم في، ممكن يكونوا مخالفين هذاك شغلهم هذاك، هادو في الاول ما كاينينش. ليطا فينال سي في موا اكس فينال، سي في موا اكس فينال، اكس فينال اكس فينال، رياكسيون ليميتي. هاد المثال تيكون بزاف في الامتحان، لان في الامتحان اما غادي يلعب معاك حمض في الماء طرق المسمار شي اسئله، قاعده في الماء طرق المسمار، يمكن شتي ديك المحلول الحمض بالقاعده في الاخر يقول لك خلطناهم جوج. 3 الاسئله. السؤال الاولاني غيقول لك اخويا سير لهنا حسب لي لا كونستانت ديكيليبر، لا كونستانت ديكيليبر كا. شوف معايا غدير تركيز ان اش 4 بلس فوا تركيز سي اش 3 ان اش 2 فينال ها ليكيليبر سور كلشي ليكيد في لي دوني ان اش 3 فينال في سي اش 3 ان اش 3 بلس فينال. تكتبها جوج الفوق، تكتب هذوك جوج لتحت، وها انت مزيان. غيقول لك حسب، ولكن دخل بي كا 1 و بي كا 2. وهذه راه مهمه في لي زيكزام. البي كا عندها علاقه بكا، كا خصهم يبانوا. كي غدير يبانوا، قول لي كي غدير يبانوا. أستاذ كا هي اش 3 زو بلس في لاباس سيغ لاسيد، مزيان. هذه خصها تبان اش 3 زو بلس، كلكم عارفين اللعبه. غتضرب في اش 3 زو بلس، غتقسم اش 3 زو بلس، غادي هاد اللعبه تفكات. اش كاين اش 3 زو بلس هنا، كاين واحد لاباز هنا، كاين لاسيد ديالها هنا. هادو اللي درت بالخضر شكون هما؟ اش 3 زو بلس في لاباز سيغ لاسيد، هذه هي كا. هادشي اللي شتي بالخضر هو كا. كا ديال من؟ اللي فيه سي اش 3 ان اش 2. فين هي هادي، يعني ديال 2. هادي كا 2. داكشي اللي بقى شكون هو؟ خدم معانا شويه راجل الله يخليك. شوف بقات ليا، بقات اش 3 زو بلس، لا هادي راه دوزتها سمحوا لي، بقات اش 3 زو بلس مضروبه في لاباز والفوق كاين لاسيد، هادي المقلوب ديال كا تولي كا. شكون اللي ما يعرفش هادي؟ العالم كله عارفها.
عرفتي واحد اش قال لي؟ استاذ ما غنديمونطريش انا حافظها، غندير كا 2 سور كا. سير بغيت ليك هذه يسميوها هما 2 وهذه يسميوها 1. سير بغيتها لك باش تعلم تحفظ، لان غتولي كا 1 سور كا 2. انا بغيت لك حاجه اخرى، بغيت يسميوها بي كا بي كا بريم. يلاه انا بغيت غدا في الامتحان يسميوها اكس واي باش هذوك اللي تيحفظوا ياكلوا العصا واحد شويه وتفك المشكل. مالك خايف؟ شكون هي كا 2 10 à la puissance moins pk2. شكون كا 1 10 puissance moins pk1. pk1 كاينه pk2 كاينه. طق حسب. ها انت مزيان. ملي غتلقى كا حضي راسك غيقول لك واش التفاعل محدود ولا ليميتي. قارن مع 10 puissance 4. كبر من 10 puissance 4 توتال، قل من 10 puissance 4 ليميتي. هنا ما غيوقفش الامر هنايا. باقي اسئله اخرين ديال المعقول. خويا غادي يرجع يقول لك واحد الحاجه، سير المعلم حسب اكس فينال وحسب اكس ماكس وحسب لياطو. يلا جماع غادي يقول لك حسب لي اكس ماكس. نبدا لكم بشويه. اكس ماكس حسب اكس فينال حسب لياطو. باش ما تولفش طو غير في حمض مع الماء، باش ما تولفش طو غير في قاعده مع الماء. كاينه في خلوطه جالوطه. هذه هي خلوطه الجالوطه. خلوطه الجالوطه فيها طو حتى هي وما تخلعش. اجي شكون اكس ماكس؟ عندك الزهر عطيتك السي في بحال هي السي في. كون كانت هنا مثلا سي ان في ان سي 2 في 2 غنحسب نشوف القيمه الصغيره ساهله كاع ما دير ديك الخلوطه الجالوطه المرونه. ها انت خويا هذه حيدها عليا. واكس فينال ما تنساش اخر سؤال جاوبتي عليه شكون هو؟ جاوبتي على كا. الي الرجوله شوف شكون هي كا. طلع الطابلو دافونسمون. شكون هي ان اش 4 بلس اكس فينال على في. ها هي. شكون هي سي اش 3 ان اش 2 اكس فينال على في. ها هي. شكون هي ان اش 3 سي في موان اكس فينال سور في. الاخرى سي في اكس فينال سور في. مشات في مشات. ها شوف اش غيولي. غتولي كا اشنو؟ اكس فينال في اكس فينال هي اكس فينال او كاري. سي في موان اكس فينال سي في موان اكس فينال هي سي في موان اكس فينال او كاري. وغتجبد اكس فينال. المريض اش غيقول؟ ناري معادله من الدرجه الثانيه دلتا. هذاك اللي ناضي اش غيقول؟ ولا صاحبي ولا راه كاينه كاري وسير دخل راسين. غتولي راسين دوكا شكون هي؟ اكس فينال سور سي في موان اكس فينال. شتي المعلم كي تيدير ليها بانت لو كاري طق. شكون اللي خلات تبان لو كاري؟ لان عطيتك هذه تساوي هذه. كون كانت هذه تخالف هذه والله لا تفرطيها هنا بلو كاري غتدخل في المعادله الدرجه الثانيه بزز بلا خاطرك. خويا طق جداء الوسطين طرفين غتلقاو بان اكس فينال تساوي هذه غتضرب في واحد وغتولي جذر كذا دوز اخويا مو اكس فينال ايه عمل باكس فينال غتلقاو هي وقيلا غاسين كا سور 1 بلس غاسين كا ولكن ملتيبلي باغ سي نحيت الشكل لان راسي بدا يضرني ما بقيتش. الله يسامح. غتولي اكس فينال سمحوا لي اكس فينال في واحد هي غاسين دوكا في سي في موان غاسين دوكا في ماذا؟ اكس فينال. دوزو لو موان هنا عمل باكس فينال غتبقى 1 بلس غاسين دوكا الفوق غتولي وليدي هي غاسين دوكا في سي في الاخر غتجينا هي ماذا؟ اكس فينال هي غاسين دوكا في سي في سور 1 بلس كوا غاسين دوكا. ها انت ولدي لقيتي ماذا؟ ليكسبرسيون دو اكس فينال. من وراها ظهرك لطو. شكون هي طو؟ لا فالور دو طو. استاذ اكس فينال سور اكس ماكس. سير شكون هي اكس ماكس؟ شكون اكس ماكس اصاحبي سخفتونا؟ هي سي في. شكون اكس فينال؟ غاسين دوكا في سي في سور 1 بلس غاسين دوكا. سي في افيك سي في تشاو باي غتبقى غاسين دوكا سور 1 بلس غاسين دوكا. وهاد العلاقه بزاف د المرات تيلوحها في الامتحان تيقول لك ديمونطريها ماشي قلت لك احفظها وانت لقيتي طو. ومني غتحسبها غتلقاها صغر من واحد غتقول بان التفاعل ماذا؟ تفاعل محدود. في الاخر غادي يحلق معك واحد التحليقه زوينه من داك الشيء الرفيع. غيقول لك هذه خاصه بدوك هذوك اللي تيحفظوا مزيان.
أعطيني لا كونسونطراسيون ديال لي زيون NH4 بلس à l'état final. À l'état final غدير ان ديال كمية المادة NH4 بلس à l'état final sur V تساوي شكون هي كمية المادة NH4 بلس à l'état final X final sur V. هنا كاين واحد الخطأ خصكم تكتشفوه. يلا باش نطرقوا المسمارات 12 بعد الليلات لا يمشي يضربنا شي جن الله يستر. ملي تنقولوا التركيز في ليطا فينال راه لو فوليوم توتال دو ميلانج دو لا سوليسيون. حضروا راسكم لان هنا خلطتي جوج محاليل كاين لو ريسك. المحلول الاولاني لو فوليوم ديالو في المحلول الثاني لو فوليوم في. هذه خطا. راه هذا امتحان وطني ديال سونس مات اضرب في جوج وراه خدمته معاكم راه عرفتكم عارفينه. ها تنذكر دابا في الاول هذا في وهذا في العفاريت داروها بالعاني داروا الاول رمز في الاخر في لان عارفينكم واحد العراماطي يحفظ هو حافظ غير في ما عنده سوق كاع ما تيقرا لي دوني. واش هما صعيب عليهم يديروا في 1 وفي 2 عارفين من اين تؤكل الكتف. تضربوا هذا المثال تعرفوا استاذ عارفين منين تيجيوك تعرفوا منين يشدوك وحتى انا تنعرف منين نشدك. عوض ما ندير لك في 1 في 2 لا تندير في شويه شاطر غدا غنقول لك في 2 في ولكن هذه غتعيق لقاش ملي غتقرا في 2 في غتوقد. اما في دايز عليها مرور الكرام داتك العاصفه ولد عمي مشيتي فيها 2 في غدير 2 في غتخلي 2 في شكون اكس فينال ها العرام ديالها غتولي غاسين 2 كا في سي في سور 1 بلس غاسين 2 كا لان شي مرات يحلقوا لكم بالعلاقات. مشات اخويا في مع في وتطلع واحد العلاقه دير غير هكا. ممكن يسولوكم انت مالك ممكن يسولوكم سمحوا لي بقات 2 مينوت ممكن يسولك على لا كونسونطراسيون ديال شي حد اخر. الا قال لي ديال هذا غادي ندير سي في موان اكس فينال سور 2 في. كونسونطراسيون ديال هذا غادي ندير سي في موان اكس فينال سور 2 في. كونسونطراسيون ديال هذا اكس فينال سور 2 في. كونسونطراسيون هذا اكس فينال سور 2 في. هذيك الدقيقه اللي بقات الاخرى والدقيقه اللي بقات الاخرى غنقول لك خرج البي اش دو ميلانج. لو بي اش دو ميلانج ايوا كاديليا تتشوف بي كاات مسرحين تنشوفوا ما استاذ تعرفوا بان بي اش هو بي كا بلس اللوغ لا باس سور لاسيد. هنا غير نص صداع استاذ كاينين جوج بي كايات وكاينه استاذ جوج الكوبلات. شكون اللي غنخدم به؟ خاص تعرف بان دابا كاين جوج محاليل ملي خلطيهم غيولوا بحال محلول واحد. خدمتي بالكوب الاول غتلقى بي اش خدمتي بالثاني غتلقى سي لو ميم بي اش لان ملي قبل ما يتخلطوا هذا عنده بي اش ديالو هذا عنده بي اش ديالو. واحد قال لي غنشد البي اش الاول قبل ما يتخلطوا والبي اش ديال الثاني ونجمعهم بغا يدير لهم لا لوا داديسيون دي طونسيون تيفونا كاين شي بي اش تيتجمع لا. دابا ملي غادي يولي محلول واحد تعامل معاه محلول واحد شكون اللي فيه عندك اختيار اما غدير بي كا 1 وخدم الكوب اللي فيه بي كا 1 هو ان اش 3 و ان اش 4 بلس. ما بغيتيش غدير بي كا 2 ودير الكوب الثاني. وانا في الراي ديالي دير اخويا بجوج وقارن اقسم بالله الا لو ميم ريزولتا. واللي ما عندوش هذا الامتحان يتواصل معايا ندوزو ليه نفس الجواب سواء درتي الاولى ولا درتي ماذا درتي الثانيه. طري بيان. اذا هذه علاقه اللي يمكن لي نخدمها. وكاين اللي غادي يجي دابا يدير بي اش ايتيغال ثاني بي كا 1 بلس لوغ غيدير الكوب الاول غيدير اخويا الكوب الثاني ومن تما غادي تخدم وغادي تبقى غادي وتجبد ليا لو ريزولتا. شي مرات تيقول لك دخل فيها كا اسمحوا لي هي باش غنكمل. سمحوا لي درنا مثلا بي كا 1 درتي بي كا 1 بلس لوغ د لا باز. شكون هي لا باز؟ كونسونطراسيون ان اش 3 سور لا كونسونطراسيون ماذا ان اش 4 بلس. غيقول لك دخل تما ليكسبرسيون دو كا. شكون هي ان اش 3 سي في مو اكس فينال سور في. شكون ان اش 4 بلس اكس فينال سور في. قلت غادي تعوضوا هذه راه صافي درتهم خصها تبان كا. راه قبيله كاينه واحد العلاقه فيها كا و اكس فينال و في فينا هي هذه
اكس فينال هي غا سي ان كا في سي في بلس اس ان غا سي ان بلس غا سي ان كا. غتولي ترجعوا لهنايا، حيد اكس فينال اكس فينال، دخلوا هذا الشيء اللي كاين هنا، عمل اخويا كاين سي في عمل بها، لان هنا كاين السي في. المهم غتعوض وتكمل السؤال ديالك وغادي تلقاو العلاقه بيناتهم. اذا حاولت ان لابارتي الاولى دي زاسي دي لي باز درنا حمض في الماء، قاعده في الماء، ابري جينا لجوج محاليل، درت على ديغرام ديستريبيسيون، هضرت على المقارنه ديال لي طو ابارتيغ دي بي كا، كملتها بماذا؟ محلول حمضي مع محلول قاعدي باش تخلطوا بجوج، وعطيتكم لي زاسيس ديالهم. شكون اللي بقات لينا دابا؟ بقات اخر بارتي في لاشيمي ديال لي زاسيس دي لي باز، هي المعايره. الفيديو الموالي الى ذلك الحين اقول لكم دائما الى اللقاء.